السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبتنا الأعزاء. قسم اللحام وتشكيل معادن الصف الثالث. درسنا لهذا اليوم مادة التدريب العملي الفصل الرابع عن مشاريع وحساب الكلفة. المقدمة: يعد فصل المشاريع وحساب الكلفة من الفصول المهمة التي تهيئ الطلبة المتخرجين من الإعداديات المهنية لربط الساحة والسوق المحلية بكادر فني متعلم متخصص في مجال اللحام وتشكيل المعادن عن طريق عمل مشاريع يمكن اعتمادها كأساس في تأهيلهم، إذ تم إعداد بعض المشاريع التي تساعدهم وتنمي قدرتهم للاعتماد على أنفسهم في إنجاز العمل وفق خطوات صحيحة ودقيقة. التمرين الأول: عمل منضدة من الفولاذ منخفض الكربون أبعادها 75 في 90 في 150 سنتيم من حديد الزاوية ذو قياس 1.25 إنش بالنظام الإنجليزي ويساوي بالنظام العالمي 31 ملم تقريبا، وبسمك 5 ملم باستعمال سلك لحام رمزه E6013، قطره 3.25 ملم، وماكينة لحام القوس الكهربائي اليدوي. مكان التنفيذ: ورشة لحام القوس الكهربائي. الأهداف التعليمية: إكساب الطلبة المهارة اللازمة لعمل منضدة. التسهيلات التعليمية من مواد وعدد وأجهزة: حديد زاوية حسب القياسات المطلوبة، صفيحة معدنية سمك 3 ملم بقياس 750 في 900 في 1500 ملم، ماكينة لحام القوس الكهربائي اليدوي. أسلاك لحام رمزها E6013، عددها 10. منشار قرصي أي كتر كهربائي. ماكينة تجليخ كهربائية متحركة بين قوسين كوسرة طيارية. قرص تجليخ وبدلة عمل. صدرية جلدية. كفوف جلدية. حذاء جلدي. واقية لحام. نظارة شفافة واقية. أداة قياس شريطية. قلم تأشير ملون. زاوية قائمة. مسدس صبغ كهربائي أو فرشاة صبغ قياس 31 ملم بين قوسين 1.25 إنش. علبة صبغ ربع كيلو مضاد التآكل. مادة لتخفيف الصبغ. خطوات العمل هي النقاط الحاكمة ومعيار الأداء ورسومات. يجب على الطلبة ارتداء بدلة العمل أو الصدرية الجلدية وردن جلدي وكفوف جلدية وواقية الرأس والحذاء الجلدي ونظارة بيضاء واقية للحام ذات درجة عتمة لمراعاة السلامة المهنية. وبعد أن يقوم بتثبيت القياسات المراد قطعها على حديد الزاوية باستخدام قلم التأشير الملون، ومن ثم يثبت قطع العمل المراد قطعها على المنشار القرصي والبدء بقطع حديد الزاوية وحسب القياسات المذكورة أعلاه. وبعدها يقوم بوضع قطع العمل على المنضدة ويجعلها على شكل مستطيل طوله 150 سنتيم وعرضها يساوي 75 سنتيم باستخدام الزاوية القائمة للتأكد من دقة قياس الزاوية. ومن بعدها يقوم بتشغيل ماكينة لحام القوس الكهربائي وجعل مؤشر تيار على 100 إلى 140 أمبير لسلك بقطر 3.25 ملم، ووضع سلك اللحام في حامل السلك أي القطب الموجب في حالة استخدام تيار مستمر DC، وربط قطعة العمل بالقطب السالب. وبعدها يقوم بقدح سلك اللحام بقطعة حديد خاصة توضع على منضدة عمل لتهيئة بدء القوس الكهربائي. وبعدها يثبت قطعة العمل بنقاط لحام صغيرة في الزاوية واستخدام الزاوية القائمة للتأكد من دقة قياس الزوايا. وبعدها يقوم باللحام قطع العمل بخطوط مستقيمة والتي تمثل سطح المنضدة. وبعدها يحدد منتصف قطعة العمل ثم اللحام قطعة زاوية في المكان الذي تم تحديده. وبعدها يقوم بالبدء بتثبيت الارتفاع بين قوسين الأرجل، وذلك بلحام القطعة الأولى بنقطة لحام ثم استخدام الزاوية القائمة لوجهي القطعة للتأكد من تعامد القطعة مع الهيكل الرئيسي سطح المنضدة، ويكرر العمل باقي القطع. وبعدها يحدد منتصف الارتفاع الأرجل واللحام قطع زاوية بين كل الارتفاعات والربط بينها لغرض التثبيت. وبعدها يقوم بلحام الصفيحة المعدنية على وجه المنضدة، ومن ثم يقوم
بعد الانتهاء من عملية اللحام بإزالة الخبث واللحام الزائد بواسطة ماكينة التجليخ الكهربائية المتحركة الكوستا الطيارية بين قوسين. ويقوم بعدها بصبغ قطعة العمل بالصبغة المضاد للتآكل بواسطة المسدس الكهربائي أو الفرشة وتركها لتجف. وبعدها يقوم بإطفاء ماكينة اللحام وفصل القطب السالب من قطعة العمل. وعندها يقوم بإعادة كافة الأدوات والعدد المستخدمة إلى أماكنها الخاصة والتأكد من فصل القابس الكهربائي وينظف المكان بعد انتهاء العمل. إخواننا الأعزاء، طلبتنا الأعزاء، فصلنا هذا فيه إضافات جديدة وهي حساب الكلفة، لكي نتعلم كيف نحسب كلفة المشروع الذي نقوم به. حساب الكلفة: يجب حساب الكلفة الإجمالية لعمل منضدة من الفولاذ منخفض الكربون، إبعادها 90 في 75 في 150 سنتيم، من حديد الزاوية ذو قياس 1.25 إنش وبسمك 5 ملم، باستعمال سلك لحام رمزه E6013 قطره 3.25، وماكينة لحام القوس الكهربائي اليدوي إذا علمت أن أسعار المواد كما في الجدول الآتي. ملاحظة: الإجابة تكون في حقل السعر الإجمالي. هناك جدول سنقوم بنشره لكم لكي تتمكنوا من حساب كلفة المشروع. التسلسل: المادة، السعر المفرد بين قوسين بالدينار، السعر الإجمالي.